هنأ الرئيس السيسي الشعب المصري والجيش العظيم بذكرى ثورة 23 من يوليو. وقال الرئيس السيسي في منشور له عبر صفحته الرسمية على فيسبوك إن ثورة 23 من يوليو سطرت ملحمة وحدة المصريين نحو رفعة وطننا، وأضافت فصلا مضيئا لتاريخنا المعاصر يحمل أسمى معاني التضحية من أجل سيادة هذا الوطن وسلامة أراضيه.